خوتي الطلبه والطالبات، السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على لي فيكتور يونيتير والبرودوي سكالير. نبداو على بركه الله. اول حاجه نبداو بها هي الفيكتور يونيتير. فيكتور يونيتير، شنو هو الفيكتور يونيتير؟ هو اللي كنا قرينا عليه ديجا في الباك، كنا سميناه المتجهه الواحديه ولا المتجهه الاحاديه، مانيش عاقل بالضبط. وهو ديك الوحده نتاع القياس اللي كنخدموا بها. مثلا الا خديت على سبيل المثال واحد لاكس او اكس، هاد اللاكس كندير فيه واحد الفيكتور صغير هنا. هاد الفيكتور الصغير هو الفيكتور يونيتير اللي غادي نسميه في هاد الحاله اي. وهاد المسافه هي اللي كتبقى تعاود في هاد اللاكس. مثلا هاد المسافه اللي هنا غادي نعاودها هنا، غادي نعاودها هنا ونبقى نعاودها. دونك هذه هي الوحده اللي غادي نبقى نقيس بها. مثلا الا خديت واحد لو بوين ام هنايا وبغيت نعرف هاد الفيكتور او ام اش كيساوي، كنقول بلي انه الفيكتور او ام كيساوي، ونحسب شحال مره كتعاود عندي هاد اي. واحد، جوج، ثلاثة، ربعة، خمسة. دونك الفيكتور او ام كيساوي خمسة سويفون اي، يعني خمسة في هاد الفيكتور يونيتير. هذا هو المعنى نتاع الفيكتور يونيتير. ولكن اهم حاجه اللي خاصني نعقل عليها هي انه توجور الموديل نتاع واحد الفيكتور يونيتير ايكال 1. يعني الموديل نتاع اي توجور كيساوي واحد. هادي مهمه بزاف. دابا غادي نمشيو للمساله اخرى اللي هي البرودوي سكالير. برودوي سكالير، الا كان عندي واحد الفيكتور بي وواحد الفيكتور ا، وكان بيناتهم واحد الزاويه اللي غادي نسميها الفا. البرودوي سكالير ما بين ا و بي، يعني ا سكالير بي باغ ديفينيسيون كيساوي الموديل نتاع ا في الموديل نتاع بي في كوسينيس الزاويه اللي بيناتهم الفا. هذه باغ ديفينيسيون، يعني هذه قاعده معطيات ليا نخدم بها. غادي نحاول ندير واحد المثال ونمشي نطبق هاد القاعده نتاعي على لي فيكتور يونيتير. غادي ناخذ واحد الغوبير داير بحال هكا اكس يغريك زد. هنا الفيكتور يونيتير اي، الفيكتور يونيتير جي، الفيكتور يونيتير ك. وغادي نحسب البرودوي سكالير ما بين اي وما بين جي، ما بين اي جي يعني. دونك اي سكالير جي اش كيساوي؟ كيساوي الموديل نتاع هذا في الموديل نتاع هذا. دونك الموديل نتاع اي في الموديل نتاع جي في كوسينيس الزاويه اللي بيناتهم. كوسينيس الزاويه اللي كاينه ما بين اي وما بين جي اللي هي بي سيغ دو. الموديل نتاع اي كنعرفو كيساوي هو واحد. علاش؟ حيت اي راه فيكتور يونيتير. الموديل نتاع جي حتى هو كيساوي واحد حيت راه فيكتور يونيتير. دونك هذا ايكال 1 وهذا ايكال 1. وغادي نجي نحسب كوسينيس بي سيغ دو. بالنسبه للكوسينيس نتاع زيرو ولا كوسينيس نتاع بي سيغ دو ولا كوسينيس نتاع بي، ونفس الشيء بالنسبه للسينيس، خاصني ديما نكون عارفها. اللي مازال كيتلف بيناتهم خاصو ديما يبقى يرسم هنا واحد الدائره، هنا واحد، هنايا زيرو، هنا ناقص واحد. هاد الخط هذا كوسينيس وهذا نتاع سينيس. مثلا انا عندي كوسينيس بي سيغ دو، غادي نجي نحسب واحد الزاويه هنا نتاع بي سيغ دو، نجي بحال هكا وراه عندي هنايا بي سيغ دو. ملي وصلت لهنا البي سيغ دو غندير لها الاسقاط على اللاكس نتاع الكوسينيس. ملي غندير لها الاسقاط هنا غنلقاها كتعطيني الزيرو. دونك كوسينيس بي سيغ دو ايكال ا زيرو. الا كان هذا كيساوي زيرو، دونك زيرو في واحد ايكال زيرو. دونك اي سكالير جي ايكال زيرو. ونفس الشيء بالنسبه للجي سكالير كا، ونفس الشيء بالنسبه لكا سكالير اي. دونك اي سكالير جي كيساوي جي سكالير ك كيساوي ك سكالير اي كيساوي زيرو. دابا غادي نمشي نقلب على البرودوي سكالير ما بين اي و اي نفسها. يعني ندير اي سكالير اي.
اش غادي يعطيني؟ غادي يعطيني الموديل نتاع اي في الموديل نتاع اي في كوسينيس الزاويه اللي بيناتهم. دونك الموديل دو اي في الموديل دو اي في كوسينيس الزاويه اللي بيناتهم. اي راها هنا و اي نفسها، والزاويه اللي كاينه ما بين اي و اي هي زيرو. دونك هاد الموديل ايكالا 1 هذا ايكالا 1، بقات ليا كوسينيس زيرو اش كتساوي. غادي نجي لهنايا لهاد الدائره نتاعي ونحاول ندير واحد الزاويه اللي كتساوي زيرو. الزاويه اللي كتساوي زيرو اللي هي هادي النيت، وملي ندير ليها الاسقاط غادي الاسقاط يجيني في واحد. دونك كوسينيس زيرو ايكال ا 1، يعني اي سكالير اي كتساوي واحد، حيت هذا واحد هذا واحد هذا واحد. دونك اي سكالير اي كتساوي واحد. نفس الشيء بالنسبه للجي سكالير جي، ونفس الشيء بالنسبه لكا سكالير كا. نكتبوهم هنايا. اي سكالير اي كيساوي جي سكالير جي كيساوي كا سكالير كا كيساوي واحد. دابا حنا في الاول خدمنا بهاد القاعده اللي قلنا تعطات لنا باغ ديفينيسيون، ولكن محقنا تنخدمو بالطريقه العاديه، يعني اون فونكسيون نتاع لي كومبوزونط نتاع داك الفيكتور. مثلا الا كان عندي هاد الفيكتور ا كيساوي اكس ا سويفون اي بلس y ا سويفون جي بلس زد ا سويفون كا، وعندي هاد الفيكتور بي كيساوي هاد البركه هادي، وبغيت ندير لي برودوي سكالير نتاعهم بجوج. يكفيني غادي نشد هاد الشيء كامل نحطو هنا ونضربو في هاد الشيء اللي هنايا وننشر. نضرب هذا في هذا ونحطو هنا، هذا في هذا ونحطو هنا، ونبقى غادي كنشر حتى نخدم داك الشيء كامل نتاعي. وغادي نجي نبقى نلقى مثلا هنايا اي سكالير اي كتساوي واحد. دونك غادي تبقى ليا هنايا اكس ا في اكس بي ونحطها هنايا. هنايا عندك اي سكالير جي كتساوي زيرو، دونك هادي غادي تمشي. عندك هنايا اي سكالير كا كيساوي زيرو، دونك هذا غادي يمشي. ونبقى خدام، نبقى غادي في الاخر غادي نلقى هاد الريزلت. ا سكالير بي كيساوي اكس ا في اكس بي بلس y ا في y بي بلس زد ا في زد بي. هذه الطريقه يعني العاديه. دابا كاينه واحد المساله اللي خاصنا حتى هي نخدموها، هي الا مشينا درنا البرودوي سكالير ما بين واحد الفيكتور وواحد الفيكتور يونيتير. مثلا غادي ناخذ واحد الغوبير، هنا عندي اكس هنا عندي y، وهذا الفيكتور في. هاد الفيكتور غندير له الاسقاط على لاكس اكس غادي يعطيني واحد في دو اكس، وغندير له الاسقاط على لاكس y غادي يعطيني في دو y. هنا الفيكتور يونيتير اي وهنا الفيكتور يونيتير جي. هاد في اش كيساوي؟ في كيساوي هاد الكومبوزون هذا سويفون اي، يعني في دو اكس سويفون اي بلس هاد في دو y سويفون جي. في دو y سويفون جي. هذه هي الطريقه باش كنا كنجبدوا الاحداثيات نتاع واحد النقطه ولا واحد الفيكتور ملي كنا نقراو في الباك. كنشوفوا هاد لي كومبوزون تاعو، هاد الاسقاطات نتاعو، ونديروهم سويفون الفيكتور يونيتير. دابا الا بغيت ندير البرودوي سكالير ما بين في وهاد الفيكتور يونيتير اي، غادي نخدم الطريقه العاديه، يعني اون فونكسيون نتاع لي كومبوزونط نجاولهم. غادي نجي هاد في نعوضها بهاد الشيء اللي عندي هنا مضروبه في اي، وننشر. نضرب هذا هنا ونزيد نضرب هذا هنا، كيساوي في دو اكس سويفون اي مضروبه في اي بلس في دو y سويفون جي مضروبه في اي. هنا عندك جي سكالير اي، وحنا قلنا بلي انه جي سكالير اي ايكالا زيرو، دونك هذا غادي يمشي ايكالا زيرو. وعندك اي سكالير اي و اي سكالير اي كتساوي واحد، دونك في سكالير اي كيساوي في دو اكس. وهذه راها قاعده ديما ملي كندير لو برودوي سكالير ما بين واحد الفيكتور وواحد الفيكتور يونيتير كيساوي ليا الاسقاط نتاع داك الفيكتور في اللاكس اللي فيه داك الفيكتور يونيتير. يعني درت البرودوي سكالير ما بين في هاد الفيكتور في هاد الفيكتور يونيتير، الريزلت شنو كانت الاسقاط نتاع هذا في اللاكس اللي فيه داك الفيكتور يونيتير. دابا الا جيت خدمتها بالقاعده اللي شفناها في الاول كاع، اش غادي يخرج ليا؟ غادي ندير في سكالير اي كيساوي الموديل نتاع في الموديل نتاع اي في كوسينيس الزاويه اللي بيناتهم، وغادي ناخذوها مثلا طيطا.
في كوسينيس تيتا. الموديل دو اي ايكال 1، دونك في سكالير اي كيساوي الموديل دو في في كوسينيس تيتا. هنا خرج لي هذا البرودوي كيساوي في دو اكس، وهنا خرج لي كيساوي الموديل دو في في كوسينيس تيتا. يعني اش غادي نستنتج من هنا؟ غادي نستنتج بلي انه في دو اكس كيساوي الموديل دو في في كوسينيس تيتا. وهاد الريزلتا غادي نقدر ننتقل منها الا جيت نحسب الكوسينيس نتاع تيتا. الكوسينيس نتاع اي زاويه اش كنعرفو هو المحاذي على الوتر. المحاذي عندي هنايا هو في دو اكس مقسومه على الوتر. الوتر هو هاد المسافه اللي من هنا، وهاد المسافه شنو هي الموديل نتاع هاد الفيكتور هذا. كيكون عندك واحد الفيكتور ولا بغيت تعرف ديك المسافه نتاعو كديرلو الموديل. هذا فيكتور الا بغيت ناخذ انا غير هاد المسافه غادي ندير الموديل لهاد الفيكتور. دونك في دو اكس مقسومه على الموديل نتاع في، ومن هنا نخرج في دو اكس لاش غتساوي الموديل دو في في كوسينيس تيتا. هيا نفس النتيجه. غير واحد الملاحظه مهمه، انه في الكتابه نتاع الموديل سواء نكتب بحال هكا ندير الموديل وندير جوج شرطات، ولا يكفيني نكتب غير في بوحدها. هاد الكتابه وهاد الكتابه بجوجهم صحاح. حتى لهنا سالينا الفيديو نتاعنا، شفنا شنو هو الفيكتور يونيتير وشنو هو البرودوي سكالير. نتمنى تكونوا فهمتوا هادشي كاع اللي كتبناه هنا. غادي نخليه لكم في واحد اللين تحت الفيديو اللي بغيتي تيليشارجيه. الا عجبك الفيديو دير جيم، تابونا فلاشين، ما تنساوش تدخلوا لاباج فيسبوك، والفيديو الجاي ان شاء الله بالتوفيق.